فضيحة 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 فضيحة، هذه اكبر فضيحة في اليوتيوب. خليها عليك ديك فاتحة مولات الروتين، خليها عليك كاع داك الناس اللي شفتوهم واللي كتقولوا عليهم فضايح، ها هادوك فضايح، ولكن هذه فضيحة من نوع اخر. الشنيتيكا مع روتيني اليومي، الشنيتيكا كتبين لينا روتينتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي العزاز الحباب ديالي اللي كنبغيكم بزاف، واخا ما كنشوفكمش واخا ما كنعرفكمش، ولكن من خلال بعض التعاليق، من خلال المشاهدات ديالكم للفيديو، واخا بصراحة هاد الايام تفاعل مات في القناة، السبب الله اعلم، ربما ال strike اللي تعرضت ليه القناة ديالي، mais معليش. المهم اخواني اخواتي، كيف ما قلت لكم ان هذه اكبر فضيحة في اليوتيوب المغربي في قناة ام يوسف الفاسيه، اللي اش غنقول لكم، الناس اولا كيقولوا الفقيه اللي تسنينا يعطينا بركته دخل الجامع ببلغتو. هذا هو ياك هو هذا. المهم صحوا لي الا ما كانش هو هذاك، صحوا لي في les commentaires. كيف ما قلت لكم ان الشنيتيكا اللي كنتظروا منها انها توعي دوك الباترونات وديك السلعفانه ديال السريعة اللي كنتسناو منهم، انها كنتسناو منها زعما كتربي لينا في الجيل الصاعد وتعطيهم وتكون واحد القدوة ليهم. ساعة هما اللي جروها لعندهم عفوا، وهما اللي خلاوها دير داكشي اللي كيديروه هما. غدا تاني غتلقاوها في live اولا في فيديو عجيب وغريب اللي فيه غت présenter لكم راسها وهي كدير الميك اب، اولا غتقترح عليها ديك الباترونه انها دير ليها الميك اب في ال live. بحال والو، راه هاد الناس هادي كيقدروا يديروا اي حاجة على قبل الفلوس، على قبل ادسنس. حوايجهم وحيدوهم، تعراو قدام اللي يسوا واللي ما يسواش، تعراو قدام الكاميرا، فما بالك بماكياج. غدا ولا بعدو تجلس باترونة سطل او لا السريعة، حيت هي مولات الافكار الجهنميه، وتعطيهم مقترح تقول لهم شنو بان لك باش نوضوا تاني الحيحه، نوضوا تاني المنتقدين يهضروا، نديروا لهم فين يهضروا، اجي نديروا لك الماكياج اميمة ميمه، يلا نديروا لك ماكياج اميمة. كنتخايل هاد ال position هادي والطريقة كيفاش غتبقى دير ليها ديك الباترون الماكياج، والله الا زعما ما بقى لهم والو يديروها. وإلا داروها عافاكم بغيتكم كاملين، الا داروا هاد الفيديو او هاد ال live هذا من هاد النوع هذا، ان شنيتي كتنوض تبقى دير الماكياج او دير ليها الباترون الماكياج، بغيتكم كاملين ترجعوا عندي لهاد la vidéo بالضبط، قلبوا عليها وديروا فيها تعليقاتكم وقولوا لي جوهرة ورزازية قالت. اخواني نتمنى انكم تبارطاجيو la vidéo، تجمجموها بزاف بزاف بزاف. كنتفكر مازال لحد الان كنتخايل كيفاش غتكون la couche بال rouge à lèvres احمر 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 اللي كدير ديك الباترونه، والله الا كنتخايلها. تخيلوها معايا كيفاش غتولي، ودير ليها الايلاينر، الماسكارا، تقد ليها الحجيبات زعما الحجبان، خصوصا الا درت ليها داك ال fard à joues، ناري كيف تولي ناري. هبيله وقالوا لها صغرتي. المهم ندخلوا في الموضوع، سمحوا لي هادشي كامل ومازال ما هضرتش في الموضوع. شفتوا في البداية ديال la vidéo حطيت لكم une photo اللي كتعبر على الفيديو اللي غنهضر فيه او الموضوع اللي غنهضر فيه في هاد la vidéo، سمحوا لي. المهم العكوشه قالت لكم حتى هي بغات دير الروتين اليومي، لان الفيديوهات ديالها ما كيوصلوش ل100,000، وبغات صحة تطلع ال tendance. فبدا الفيديو ديالهم بالكرش، شفتوا الكريشه، الكرش ديال كل وحده فيهم. انا استغربت الكرش ديال ديك الباترونه. كتكون الكرش عند البنات c'est normal، ولكن ماشي لديك الدرجة خوتي. ديك الكرش ديالها والله ما طبيعية بربي، ماشي زعما حامله ولا شي حاجة، ولكن ربما تكون déjà حامله او لا تكون déjà والده، لان المراة الوالدة هي اللي كتكون كرشها بحال هكاك. على حد علمي المراة اللي ولدت هي اللي كتبقى ليها الكرش بديك الطريقة، هي اللي كتبان ليها الكرش بديك الطريقة. OK شفتوا السريعة كرشها واخا هكاك ماشي شي كرش، المهم حيتاش شحال هادي ما ولدات، من ديك التويميات ما بقاتش ولدات. اما العكوشه خلاص بحال كرشها بحال ظهرها. ماشي زعما ما عندهاش الكرش، وانما داكشي قديم، داكشي ديك الكرش مسكينه تدلات ولا الدهليه، فهمت؟ المهم باش يطلعوا الفيديوهات اقترحوا وفكروا بالافكار ديال ديك الباترونه سطل بالمعيه ديال السريعه. قالوا لك الباترونه الصغيرة حتى انت هزي تريكوك. انا كنت كنستغرب كيفاش فين غادي ديك التريكو اللي طالعه، فين طالعه، فين مطلعاها ديك البويليزه، زعما علاش باغا تبينيها علاش؟ والله الا كاينين شي امور اللي ما كنبغيش تصوروا هاد الفيديوهات ديالهم، ما بقيتش كنشوفهم. واليوم بالصدفة دخلت عند الاخت سالومي، وتحية ليها من هذا المنبر، كيعجبني المونتاج ديالها. دخلت وبقيت كنشوف، يعني كان اش هاد الوقاحة باش ولاو كيصوروا، اش هاد الوقاحة اللي ولاو كيبارطاجيو مع الناس. كيحز في نفسي انني نبقى نهضر عليهم، حيت كيبقى فيا الحال كنقول علاش نهضر عليهم وعلاش نعطيهم قيمة، ولكن الا ما هضرتش كيضرني ثاني خاطري. الواحد ضروري خاصو يخرج داكشي اللي في قلبه. ضرني خاطري بزاف من هاد الفيديوهات ديالهم. وشكون اللي لاحظ، شكون اللي رد البال لك اللقطة فاش كانت السريعة كتغسل الماعن ولا كتجمع الماء فوق ال potager وعاطيه بروتينتها للكاميرا، وفي الاخر كتقول زعما راه ما شايفاش الكاميرا، ما على بالهاش، زعما راه ما سيبورا واقفة وراها وفيها التليفون كيفيلمي، وكتعيط على الباترونه قالت لها اجي صوري فيديو، اجي باقي شاعل على الضو هذاك باش تقولي باقي شاعل. المهم باش تعرفوا هاد الانسانة همجية بامتياز، طريقه الماكلة ديالها كيفاش كتاكل وشحال من حاجة اللي المهم نرجعوا للشنيتيكا. الشنيتيكا باش تطلع الفيديو ديالها كيف ما قلت لكم، ها هي عرضت المؤخرة ديالها او لا روتينتها للبيع. قالت لهم انا بحالي بحال البنات عندهم هكاك يعني ضايرات كيف ما البالي دوك البوالز، المهم اللي باقيين طريين، واخا صراحة ديال الباترونه الكبيرة كتبان ليا بحال شي روتين مختلف شيئا ما. مهم اما ديال السريعة حدث ولا حرج، خلاص ديك المبطيبيطه الصغيرة ما غنهضرش عليها لان الصورة ديالها اولا داكشي ديالها كيعبر على داكشي ديالها كامل وانتم شايفين. سمحوا لي بزاف كنهضر بهذه الطريقة هذه، ولكن بصراحة والله ما نكذب عليكم، ما رضيتش، ما راضياش على هذا المحتوى ديالهم. OK المعاطيه خلاص، شوف هذيك اخيب حاجة هي المعاطيه، ولكن كتبقى احسن من هاد النوع من الفيديوهات انهم ينوضوا ويعريو المؤخرات ديالهم او لا يلبسوا شي حوايج اللي كيبينوا كيبرزوا دوك المناطق وكيبداو يدوروا هكا قدام الكاميرا وغاديين جايين. وداكشي اللي قلت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا، قلت لكم باللي الباترونه اغلب المتتبعين ديالها ذكور. علاش؟ لانهم كيتبعوها ماشي داكشي اللي كتبريزونطي، ولكن كيتبعوها داكشي اللي عندها. راكم عارفين البنت بمجرد كتبان كاملة مكموله، surtout الا كانوا عندها تبارك الله داكشي وافي، راه الدراري كيبقاو يدخلوا ويشوفوا. راه شوف ما تقولوش ليا لا، او لا ما تقولوش انني كنضرب في الدراري او لا، ولكن هذه حاجة طبيعية، حاجة طبيعية. الدري كيكون كيدور هكا في اليوتيوب، كيتصفح في اليوتيوب اولا في الفيسبوك اولا في الانستغرام، كتبان ليه شي بنت هكا يعني تبارك الله وافيه، كيدخل عندها باش يشوفها. هذه حاجة طبيعية وجود. كنتعداكم، كنتحدى شي دري اولا شي راجل هنا كيتصنت ليا دابا يقول لي كتبان ليه شي بنت في شي فيديو، ولا كيقرا شي عنوان في شي فيديو، اولا كيشوف شي صوره مصغرة فيها شي بنت هكا وافيه وما يدخلش. كنتحداكم تقولوا لي في les commentaires واش كتدخلوا ولا ما كتدخلوش. اللي كيدخل خلاص راه غيتفرج وغيدوز، ما غيديرش حتى شي تعليق، ولكن اللي ما كيتفرجش واللي كيتحكم في راسو واللي شاد في راسو اكيد غيدخل بكل تواضع وغيقول لنا انه ما كيتفرجش فيهم وما كيشوفش لهم الفيديوهات ديالهم، واكيد انه ما كيدخلش عند الباترونه. المهم هادشي اللي كاين اخواني اخواتي. نتمنى ان ربي يهدي ديك الطاسيله. اللي غير زايدين وكيشوهوا في المغرب ديالنا، كيشوهوا في الصورة ديال الاسر المغربيه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما تعصبوش كيف ما تعصبت انا. دوزو بخير، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله. بسلام عليكم.